راني في جرجرة كالعادة، راني نحوس كاش بلاصة مليحة ولا، parce que اليوم ما جبتش معايا la tente، ما جبتش sac de couchage، ما جبتش بزاف عفايس. اليوم راني ندير ال bushcraft. اليوم لازمني بلاصة ما تكونش فيها الريح، ما لازم يكون الحطب، لازم parce que عندي عفسة رقيقة هكا راح نفرشها، نفرش تحتها شوية الريش هذا تاع الورق هذا تاع الساطان هذايا تاع ال cèdre. عندي شغل tissu هكذايا، شغل drap، ما عنديش tarp هذاك تاع شغل. اليوم الرقدة، اليوم يقرسلني البرد في الليل. السلام عليكم، واش راكم خوتي؟ ça va؟ عبالكم اليوم واش راح ندير؟ راح ندير bivouac bushcraft، ماشي كيما موالف ندير. اليوم ما جبت معايا والو، ما جبت معايا ni tente ni sac de couchage، ni couverta هذيك الخشينه موالف نجيبها معايا، couette هذيك، ما جبت معايا والو. جبت شغل فراشة صغيرة هكا تاع الالومنيوم وشغل drap هكذايا. وراني في بلاصة تاع التلجة، ومن بعد نوري لكم كيفاش راح نسيي ولا نقدر لها ولا ما نقدر لهاش، ولا وين نجمت لها خلاص la tente وهذوك ال sac de couchage خلاص نرميهم، ولا ما نجمتش يا خاوتي لا غالب. parce que ال bushcraft هذايا لازم تدي معاك minimum تاع matériel، دي معاك. شوفوا ضباب ما شاء الله، يا ما شاء الله. كما قلت لكم ال bushcraft هذا تدي معاك ال minimum تاع ال matériel، ما تدي معاك ما كان ni tente ni sac de couchage ni tapis de sol ولا اسمها هذيك matelas gonflable، ما جبت والو معايا دوزان. جبت معايا هادية وهذاك شغل ال tissu، شغل هذاك تاع les chirurgiens، ماشي imperméable يدخلوا الماء، ان شاء الله ما تصبش حتى في الليل برك. وجبت معايا ماكلتي و power bank ماكلتي، وجبت معايا برميدة كالعادة، برميدة من بعد نعطيها لهيكا في الثلج، زرزيحة في الثلج كالعادة. هذا هو جبت معايا. نسيو اليوم bushcraft، نشوف ولا نقدر لها ولا ما نقدر لهاش، مانيش عارف. يعني كثرت الحطب بزاف كيما راكم تشوفوا. دوك نزيد شويه، نزيد نروح نجيب si jamais في الليل parce que ما عندي والو. ما ديك ال couverta الخشينه موالف نجيبها معايا ما جبتهاش. يوم تخلص عليا ما عليه، سي واش خاسرين، هادي هي l'aventure. Bon شعل ما راني عيان من الصباح ما كليت والو، وراني جيعان عطشان عيان. شعل النار نطيب، نزيد العشاء دوكا قبل ما طيح الظلمة، نعطيها هاد الشليله لهيكا في الثلج parce que عرقت بزاف، نبريباري العشاء كما يقول، عشاء هادية ماشي voilà. ما شاء الله خلوي زواوش. Voilà هاي ليك ال résultat final كي كملتو كيفاش. تحب نديرو شغل tipi هادوك تاع les Mongols هادوك، بصح شنو ما كفانيش هاد ال tarp هذا، لازم و carré لازم تخدمو، لازم يدي وقت بزاف، ما ويجي صغيور. معليش نبداو نبريباريو. عندي morceau cuisse، جبت معايا cuisse تاع الدجاج راني دافنو في الثلج. Cuisse باش ما يفسدش. Voilà. حطو تكونجلا. هذا الزبل يعاود يولي معنا ان شاء الله. ما جيت نشعل النار طب كاع مشمخ بالسيف باش شعلتها. كان نشف هذوك الحطب الكبار باش لا شوية في الليل نشعلهم ان شاء الله. الا كنا ملحيين. وخدة راح نتوخد العشية هادي بالعاني درتها. تشوفوا الحطبة هادية هادي درتها بالعاني. On sait jamais في الليل نكون راقد ولا كاش ديب ولا كاش ضباع ولا chacal ولا وما تجينيه شوية، ماشي يلحق directement لراسك. Parce que صارت لي خطره حتى لقيتو يشملي في راسي الديب، حتى سمعتو. Alors دوك نزيد ندير شوية حطب هكايا. وقت الدوش، جولة خفيفة دوك نشوف هذاك الحطب. تكون النار لهبت مليح اخويا. واحد الخلوي ما شاء الله. تشمخ لي شوية السروال ما مصباط، تشمخ نحيه نشفو. زياد جبت معايا survêtement bermuda. Voilà نحيت الصباط parce que تشمخ لي، دخلو الماء والسروال تاني تشمخ. هاوليك دوك شوية هاكا نشف مع السروال، مانيش نقلق parce que عندي survêt. Voilà tricot هذا تاني تشمخ شوية يتقاشر. راني نشفو بالعقل. ما نعطي هاد التشبيكة لهيكا، ماشي التشبيكة، نشل شوية هاكا بالكل هاكا نحي العرق هذاك، وبعدين نجي نطيب العشاء ان شاء الله. بعدين نتكسل تكسيله في الهواء تاع خويا. ها راني ن préparer نوجد، راني نوجد العشيه. هاوليك واش كاين العشيه. كاين هذا تما، العشية راح نتقرسل. اما الله نبدا نوجد روحي من دوكا، نونطريني. ياه، راني حمر حمر حمر، عرف تقول ضربوني ب chalumeau. يا اوه، نروح نجبدو هذاك ال cuisse. بسم الله، يا بسم الله، ما شاء الله، cuisse محمر، نحمره في الجمر. وجبت معايا تاني حبة بطاطا نحمرها تانيك. هذا هو عشايا ان شاء الله الا كتب ربي. عطيتها بتشليله، شغل جبكت هكذايا وشللت مليح، نحيت هذاك العرق، même temps وجدت روحي باش العشية ما تشوكاش من البرد. رجليا تاني كان نوجد فيهم ولا حيصرى فيهم الدار. ما شاء الله، cuisse على المباشر. bon، ندوب شوية ثلج نتوضا به، ومن بعد نزيد نعاود ندوب شويه، ندير مش عارف ولا نطيب العشاء ولا ناكل غير ال cuisse هذيك وحبه بطاطا، والله ما على بالي. بعد نشوف، الا ما شبعتش نعاود نطيب وخلاص. نعمر الثلج وما خص باش نتوضا برك. من بعد ساعة. دايما le même problème، toujours سروال مشمخ. واو، رجليا راه معمرين بالشوك، راني اوه. شميت ريحة البلاستيك تحرق. آي آي آي. عندي ما نستعمل اللقاط، رجليا راهم معمرين. كي كنت في الثلج شغل عباك بردو ما كنتش نحس لهم، بعدا تعفس على الشوك شغل درت l'anesthésie ما تحس حتى بعد تسخن رجليك باش تبدا تحس. طيب بسم الله. يا بسم الله. نتمنى باش ما يتحركش هكذا، نظن النار بعيدة عليه، شي يطيب في عقلو وغير في الجمر. ايه حبة بطاطا نسيتها، حبة بطاطا يا خويا مشوية يا خويا يا خويا باش نحكي لكم. حبة بطاطا ما شاء الله. هذا هو عشانا اليوم. نصلي. يدوب ما حبش يدوب، مازال يجاني. بسم الله. ديك راه يطيب، قريب طيب. حبه بطاطا كيف كيف، لاتاي راهو يطيب، راهو قريب يوجد العشاء. تعشاو بكري اليوم. شوف الكويس هذاك يا خويا يا خويا يا خويا، بطاطا يا تحرق الرجال. Ça va، ما تحرقش. البطاطا هذيك يا خويا كيش ولات بطاطا. ولات كحلة، طابت من ماما هذيك بطاطا. خليها تبرد اللحمة هنا. نشوفو لاتاي هذاك. Ça va، قريب يطيب. يا خويا يا خويا، دجاج بالجمر متعة. حبة بطاطا. خويا اتاي مول العشاء، لا بسم الله. اتاي هايل والله. تعشيت الحمد لله. ها بدا ديبيع وياه. Bon نتوضا نصلي بعدا ندير لها ربي تاويل. بسم الله. نسيي ناكل هذيك الحبة تاع البطاطا قبيلة ما قدرتش ناكلها، نسيي نضربها برقدة الا قدرت، مانيش عارف الا نقدر نرقد ولا والله ما على بالي. بطاطا هاي ليك ما كليتهاش من قبيل، ما قدرتش، شبعني هذاك الكويس تاع من قبيل. الديب دوكا كان داير حاله لهنايا. يا خويا يا خويا شحال خلويه ما شاء الله. ضربو جولة خفيفة هكذا يا زعما، كاش ما نتلاقاو مع ديب ولا واش رايكم؟ لا دوكا كان يعوي الفوق. نسمعوه في الليل، نسمعوه. راح نرقدوا على انغام الديب اليوم. ناكلو حبه تاع البطاطا هذيك ومن بعد يديرها ربي تعاود. بسم الله عليك. ماهيش تبان في الظلمة، تبانش معليش. بسم الله نختمو بها. النار مش عارف وين نطفيها، والله ما على بالي. خاف نطفيها ومن بعدها في الليل تقرسل على بالي. نضرب جولة خفيفة قبل ما نرقد. والله إن شاء الله طالق هذاك ديال ماشي طالق هذيك هذيك. أنا راح نرقد العشية هنايا، ما نرقد إن شاء الله. راح نضربو جولة خفيفة. بسم الله. نسيت والو، اصبر. تليفون كدا كيسمو ما تعرف يا هكذا c'est bon. تخاف كاش ديب يجي يخربها هنا، يجي كاش ديب يخرب لي الحالة لهنايا. بسم الله. جولة في الغابة. شوفوا الغابة في الليل. على بالي تحبوا les aventures كيما انا. يا dommage السما ماهيش تبان في الكاميرا، واحد النجوم ما شاء الله. يا خويا يا خويا. شعلو هادي تاع الراس هادي. كان والو. مانيش حاب نخلي الصباط، نمشيش في الثلج، نمشي لهنا في الطرف. كان والو، الهواء ناشفة. هدي هذاك ال groupe تاع الديب تاع مقبل مش عارف وين راح. عليك la base la base. واو قريب تبردخت. هاي la base. واو كان والو كاش. ما كان والو، ناشفة الحالة. على الرقدة بالصباط اليوم، رقدة يا خويا يا خويا. ان شاء الله ما تصليش النار برك يا خوتي، ما تضحكوش عليا يا خوتي، ما جانيش الرقد. نشوف في les vidéos تاع les aventuriers تاع الهيكا تاع كندا الامريكان، عندي عمر تليفون ب les vidéos، قلت on sait jamais ما جانيش الرقاد ولا. عالي ما رقدة مع الديب اليوم. راهي 4:30 تاع الصباح، ما قدرتش نرقد، قتلني البرد، قتلني البرد، impossible ترقد هكذا ترقد هكا في الثلج برا هكذايا في دار impossible. مزية كاينة النار، والله غير واحد البرد. علاش خلاص عليا مال. قريت مرميدة ولا بصح شنو expérience مليحة مليحة واحد يجربها. جيب النار جيب النار، والله تناخد برا في الثلج. هنايا لازم دبا عليك في الثلج، لازم تاوي، لازم au moins sac de couchage، au moins sac de couchage هكذا، بلا هكذا ترقد هكا direct. عذاب. Imaginez دخل فريجيدار، ارقد داخل الفريجيدار بلا ما بحوايجك وتشوف شي صرالك. رقده لا زوج رقدات والو. شنو هذا وصرالو هذا؟ ما غير والو. راهي 5 تاع الصباح، بصح لحقت 3 تاع الليل، واحد البرد طاح، واحد البرد في الليل 3 يا حبيبي، تقول راك في la Sibérie. يا مزية كاينة النار، مزية. يا خويا يا خويا داك تمرميدة. رقدت من 5:30 ل6 هكاك، نص ساعة بدات تصب الشتا. داك الزهر ولا وشنو هذا دوكا. أصبحنا وأصبح الملك لله. صباح الخير عليكم. ليلة شتا حبست الحمد لله، الله خير. احتمال مريض ندير فيها اتاي. Vive النار خويا، vive النار. مرميدة خويا مصطفى، مرميدة مرميدة كحلة، بصح معليش حلاوتها. خويا اتاي مع صباح ربي. ضل فيها اتاي مع الصباح، ما شاء الله. راهو بدا شوية ثلج يصب، بدات الحالات تتغيم. صباح شوية شتا، دوكا الثلج. يا خويا يا خويا. صح expérience هايلة. واش مليحة مع الصباح هكذا كي تجي خفوفي مع الصباح، يجي كلش ساهل. تم ها hop 5 دقايق انت طبقت كلش. تجيب la tente، sac de couchage يا حبيبي، ما تجي تسقم روحك. ها تمتم، ها تمتم طبق. Même pas دقيقة، دقيقة برك même pas. كان جيت ب la tente و sac de couchage والاخر يا حسرة، ما نجي نطبق. شوفوا شحال ساهلة، شوف تمتم تمتم rapide، même كي ديرهم في sac à dos تمتم كيف كيف. 2 دقايق. Même pas دقيقة. Hop c'est bon، راك واجد. وكان ب la tente ما تجي تطبق يا حسرة حتى تهبل. دقيقة انا طبقت كلش. ها كنعاود نقي بلاصتي. شحال كبير. 4، الله يبارك. نسر. عم يدوروا كاش ضحية هكاك. كان والو غير روحوا. ناشفة الحالة ناشفة. والله طبقت كل. نسر نسر. يلا هنا غادي. شوفوا هيك الضباب وش راك، سبحان الله. شوفوا الضباب هيك. سبحان الله الضباب. سبحان الله. شفيتو هذاك اللي وريته لكم في الثلج خطرة تاع الديب، هاليك ابوندوناه واخي، مكاش les traces ديالو كان والو. شوف تم سخن الحال البارح واحد البرد على 3 تاع الصباح، واحد البرد يقتل. اليوم راك تشوف عوض الحال سخانه. Bon خلاص ال bivouac، خلاص ال bushcraft، خلاص كلش. نتكلوا على ربي نروحو نحبو دوكا دوكا بالعقل بالعقل. الحمد لله. زرزح. عييت، عييت من المشي، عييت. شنو نريح بالعقل بالعقل، منزربش. حلوف لتحت. راحت كاع. Bon خطينا حنا ما جينا نحوسو، عطينا الحلوف. Bon نيفيتيو نروحو حنا منا هكا باش ما نتلاقاوش معاه. استغفر الله. ريحت شوية دوك كمل طريقي، كل على ربي. ما فيه والو، باك des fois تنزع فايز غادي نعاود نولي، تعاود تولي حتى لهنا جبنا نهار كامل يروح لك. على ربي. الدعوة راهي مخلطة بالزواج. هنا الحبطة شوية، حبطة risque شوية. عليا مال البارح. هاوليك غار تاع القنين، غار تاع القنين. هاد البلاصة معمرة قنين لهنايا. وشنو من صيادة دوكا، رانا في ربيع دوكا. واحد الغرقة راهي، واحد الغرقة صبت شتا هنايا، راهي صبات معمر غرقة. انا الفوقة ما صبتش عندي بزاف، صبات بصح ماشي لهنا. الدنيا كاع راهي حيرة سبحان الله. يا خويا يا خويا، فوق البارح الغيرة نتاع الديب، الفوقة معمرة غيرة نتاع الديب. البارح غير أدى المغرب خرجوا صدموا كاع. هذا عليك تيكزدا. راني نقرب بالعقل. جبده مازالت لي واحد ساعة ماشية هكذاك ولا ساعة ونص، نروح مالي كندور ونهبط. يا إله، بسم الله. يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا، sport مليح مليح، تمشي مليح. ما عييتوش؟ انا عييت يا خويا، انتم ما عييتوش؟. نزيد ندير فيها pause لهنايا في هاد ال sommet هدايا، بعدا نهبط دوكا دوكا نكمل. بقات لي واحد سويعة، سويعة ونص، هبط في غرتي بالعقل، منقلقش روحي. شحال هي كي dépasser 1500 متر ولا خطوة بحقها. برد برد. يا خويا يا خويا، قلت دوكا غير الهبطات برك، ما زيد نطلع والو، غير نهبط. شحال حالة يا، ولكن الحمار ما جبت معايا والو، جاي هكاك على ربي. تقولش انا رايح vacances la plage، رايح للثلج، جاي هكايا ما داي معايا والو، ni tente ni sac de couchage. حجلة حجلة طارت. اصبر بالك دوك يزيدو يطيرو خياتها، parce que حجلة ما تقعدش وحدها، toujours تلقاهم groupe. هاي طارت وحدة، هاي لك. طيروا طيروا قبل ما نلحق. كانت لهنايا، اصبر الله غير نشوفو بالك العش ديالها، بالك. على كل حال ما نمسوش، هاي الا لقيت عاش ولا خليه كيما راه. صح شوية طارت منا. واقيلا كاين عش لهيكا، صح والله غير واقيلا كاين عش، بصح الشوك ما كاش كيش تدخل. اي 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 قريب طحت، ما كاش كيش تدخل، شوك تبليسه. هاوليك شتوه، مش عارف ولا يبان ولا ماشي يبان في الكاميرا، ماشي يبان مليح. معليش خليه خليها بالك فيه البيض ولا رجلك مليح، sinon كبر رجلك لهنايا راحت عليك. بصح الماء تاع les sources داير حاله، دوك نحط لتحت نشرب نغسل نشلل بعدين نتكل على الغرب. الماء تاع la source سعيدة، شغل خير من سعيدة. الحمد لله نزيدو نعمروها مليح. voilà هاني لحقت الحضارة، هاي لك طريق، هاي لك واوش يا خويا. شفت حاجة شوية bizarre، ما باليش شنو هادية. تشوفوا هاد العفسة بيضة هادية، مش عارف حجر، حجرة حجرة شغل couleur، سبحان الله، فيها trait بيض في الوسط. عجوبة. رجعها لبلاصتها كما كانت. voilà انا لحقت الحضارة، عاد لي ماشي حاجة، goudron tapis حباطية. ضباب.